l'introduction écrite. On a 3 exercices. Le premier exercice consiste à compléter un texte بالكلمة المناسبة يعني الكلمة من عندك ما اقترحتش عليك الكلمات. Deuxième غتكمل واحد التكست بالكلمات المقترحة. Troisième هو اللي مهم tu vas rédiger un texte descriptif dans lequel tu vas décrire une personne de ton choix, une personne que tu connais très très bien. توصف الشخص اللي كتعرفه مزيان من اختيارك. Bien, on commence Inch'Allah. Premier exercice 8 نقاط 8 زائد 14 زائد 8 20. Donc complète le texte suivant. أتمم النص الآتي. هنا كنوصفوا واحد الشخص سميتو فريد واحد لو جون غارسون يعني غتكمل بالكلمة المناسبة انطلاقا يعني خصك تفكر مزيان قبل ما تكمل تكتب اي كلمه ماشي ضروري غنجيو نكتب وغادي نشوف اسكو جو ديكري à l'imparfait بيان جو ديكري au présent. هذا الشخص اللي كنوصفو واش كنوصفو حاليا كندير لو بريزون ولا كنوصفو في l'imparfait انا شفتو في الماضي عاودت عليه في الماضي وبيان كنوصفو الان. دونك فريد un jeune garçon qui habitait dans la ville كان يسكن هذا l'imparfait. كان لطيفا il était gentil يعني هنا عندك l'imparfait غتكمل بالامبارفي. نفترض عطاك هنا لو بريزون un jeune garçon qui habite يسكن الان هو لطيف الان يعني غدير تو لي فيرب او بريزون. بيان فريد un jeune garçon qui habitait dans la ville il 16 ans يعني عنده 16 عام. il avait les yeux كانوا عيناه il avait les yeux هنا غادي واحد l'adjectif باش توصف لي العينين adjectif qualificatif et adjectif de couleur. bien le pointu حاد شي حاجه ديالو حاد شي حاجه مذكر. انفه جبهته le front le nez oui elle est و blanche comme le lait بيضاء كالثلج جمع شي حاجه بيضاء بحال الثلج. شنو هما هنا لحد الان فيزيك هنا لادريس ديالو فين ساكن هنا لاج ديالو لي زيو عينيه هنا واحد العضو ديال الجسد غادي نشوفوه هنا بلونش كوم لو لي بيضاء كالثلج. شنو هي راه باينين فيزيك. فريد ان تيشيرت بلو شنو هما لي فيرب رجعوا للفيديو ديال الوصف الملابسي غتلقاو لي 4 فيرب اللي كنستعملو بور ديكرير faire le portrait via la tenue vestimentaire d'une personne. un t-shirt bleu et une noire شي حاجه كحله يعني لباس اسود مؤنث. شنو هو il était كان هنا البورتري مع الاخلاق ديالو كان لطيفا فاصله نعت اخر خلق ايجابي خلق حسن وشجاعا هذه كتسمى لينوميراسيون فاصله في الاخير كندير اي il avait les yeux virgule le elle كتسمى ما يمكنش ندير اي دونك تفادي التكرار. بيان كومونت ان شاء الله اش نقولوا فريد un jeune garçon qui habitait dans la ville. فريد كان طفلا شابا يسكن المدينة. اش غنديرو هنا اسكو سي لو فيرب اتر بيان لو فيرب افوار. فريد était un jeune garçon بيان فريد avait un jeune garçon. je suis un garçon tu es c'est le verbe être. واش نكتبو فريد كان فريد était أما le présent غادي فريد est un jeune garçon qui habitait dans la ville. il عنده 16 عام كانت عنده 16 عام. هنا عندنا طريقتين سواء le verbe avoir كنقولوا عندي j'ai 15 ans كنقول je suis 15 ans j'ai 15 ans ou bien je suis âgé de كنقولوا كانت عنده 16 عام. donc elle avait 15 ans الحل الأول. الحل الثاني elle était âgée de 15 ans. Mon père a 80 ans. Mon père est âgé de 80 ans. Il avait les yeux. عندك الحرية عندك اختيار دير لون. Il avait les yeux comment زرقاء كالسماء bleu comme le ciel bleu noir vert petit en amande شكل لوزة عسليين. Il avait les yeux شنو نقولوا عسليين ميال. هذا ميال ما كتشدش اس لأن الأصل ديالو هو مادة. اما الا كانت فاكهه اش كنقولوا بيستاش اوليف افوكا ما كيتغيرش ابدا. يان لو بوينتو شي حاجه عنده حاده مذكر غالبا اش كيكون انفه كان حادا كنقولوا ماضي. لو ني بوينتو الي شي حاجه بيضاء بحال الثلج. شنو هما اسنانه بيضاء كالثلج. فريد كان يلبس تيشيرت ازرق
عطيتكم ب4 الأفعال. porter mettre se vêtisser s'habiller. نديرو أسهل فعل هو سي لو فيرب porter، كان يلبس، أما الحاضر porte. et une شي حاجة كحلة، شنو هي؟ لباس أسود. جاكيت نوار، جلابة نوار، كاسكيت نوار. نديرو كاسكيت فيمينا نوار. هنا كان ظريف إلي تي جونتي، ما يمكنش نقول إلي تي جونتي اي كنديرو فاصله في الاخر كنديرو دونك كان ظريف وشجاع. زيدني واحد لادجكتيف، شنو نقولوا؟ محبوب، ذكي، شنو نقولوا؟ سيرفيابل خدوم، مؤدب إلي تي جونتي، نقولوا مؤدب مع والديه. بولي اي courageux. Donc نعاودو هاد لو تكست. فريد était un jeune garçon qui habitait dans la ville. فريد كان طفلا شابا يسكن المدينة. Il avait 16 ans. كان عمره 16 عام. Il avait les yeux miel. كانت لعينه لون العسل، عينيه عسليين، كانوا عسليين. الأنف حاد، le nez pointu، وأسنانه بيضاء كالثلج. كان يلبس قميصا أزرقا وكاسكيت قبعة سوداء. كان لطيفا مؤدبا وشجاعا. دابا نمشيو لدوزيام اكزرسيس. دوزيام اكزرسيس، انسير كوريكتومون ادخل بطريقه صحيحه العبارات التاليه لكي تكمل النص الاتي. 4 نقاط. يلا. طابي زربيه او سجاده، خيار صلاه، امام حمام، فيغيي شجره تين، فيغ هو التين، فيغيي شجره تين، بوم تفاح، بوميي بانانيي، اوليفيي سوريزيي. بيان. او ميليو وسط، هذا لوكاليزاتور دون ليسباس. فاش ce sont des animaux domestiques. أبقار. écurie هذا الكوري. étable porte باب. Nous pénétrons à la maison des grands-parents par une grande en bois. À gauche, on trouve une très vaste qui abrite des moutons, des chèvres et des chevaux. اش كتسمى هذه؟ قلنا لينوميراسيون، ما يمكنش ندير اي في الاخير، كندير اي وي. pousse aux feuilles grandes et vertes. Devant la cuisine, on voit un petit en terre, et juste derrière les chambres, il y a la salle équipée d'un joli de faises. En arabe, ندخل إلى منزل أجدادي عن طريق كبيرة من الخشب. حاجة كبيرة من الخشب. راه باينة باش كندخلوا للدار. واش كندخلوا ليها؟ يعني هنا عندك مؤنث. واش كندخلوا من الباب، كندخلوا من الكوري، وبي كندخلوا من الصالات. راه باينه كندخلوا باغ اون غروند بورت. ندخلوا باب كبير. اسم هو بورت، هذا ادجكتيف، هذا كومبليمون دون. وسط اللي كندخلوا في الغوش في اليسار اش كنلقاو؟ اون تروف اون فيمينا تري فاست، عريضه بزاف، واسعه بزاف. كي ابريت كانت تأوي دي حيوانات. راه باينه شنو هي، شكون اللي كندير فيه الحيوانات. واش هو الكوري، واش هو الباب، واش هي الصلا. راه باينه الكوري. اون écurie bien une étable. بحال بالعربي كنقول اسطبل. étable très vaste. دونك خرفان، ماعز وأحصنة. دونك بقى لينا هنا دي فاش، يعني الكوري فيه دي يعني حنا كنتكلموا دابا في البريزون، كنوصفوا دابا. هنا ينمو، كنقولوا ارغان كينمو في سوس. لاغون بوس اسوس. في ساحة الإعدادية ينمو الكاليبتوس. دون لا كور دو كوليج بوس لوكاليبتوس. تنمو الأسنان. دونك فين كتنميها؟ يعني كتنمو ذات أوراق خضراء وكبيرة. شنو هي؟ راه باينة شجرة، هي شجرة التين. فيغيي. فيغيي هو الاسم. او فو هذا كومبليمون دو نون. بيان. فين كاين بات هاد واش وسط الدار جنبها، يعني هنا لوكاليزاتور وسط المنزل. الوسط كتلقى ديما واحد الشجره الوسط. او ميليو بوس ان فيغي او فوي غروند اي فيرت. امام المطبخ دوفون لا كويزين، هذا لوكاليزاتور دو ليسباس. نرى اون فوا ان بوتي من الطين. اش كنشوفوا هنا؟ مذكر. اش بقى لينا؟ بقات لينا شجره كتبناها، بقات لينا زربيه، بقى لينا الامام. شنو هو اللي من التراب، بني بالتراب؟ واش الحمام ولا زربيه؟ راه باينه ان بوتي امام. في الباديه غالبا كيديروا هذا القصب ان بوتي امام. هذا امام هو لو نو، بوتي هذا لادجيكتيف، هذا اون تير كومبليمون.
et juste وخلف الغرف il y a la salle قاعة ماذا؟ ما كاينش جامع قاعة الصلاة il y a la salle de prière مجهزة يعني l'équipée تجهيز d'un joli سجاد من فاس d'un joli tapis donc un tapis هذا le nom joli هذا l'adjectif de فاس هذا complément de